الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله
الحمد